السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في قناتكم قناة جلال فيديو. في هذا الفيديو إن شاء الله جبنا لكم مجموعة مختلفة من العتاد الفلاحي فيما يخص يعني كما قلنا الفلاحة بجميع أنواعها، محارث، خرباش، أي حاجة متعلقة بالفلاحة، حشاشات، أي حاجة أي حاجة. L'essentiel خاوتي ما تنساوش ال like للفيديو باش نكمل لكم ان شاء الله في هذه السلسلة، واللي ماشي مشترك يشترك. امين ان شاء الله. واش سموكم في الخرباش هذا؟ ما عرفتش هضر مع المتحدث يهضر معك. واش سموكم هنا؟ عطاو لي 8 ملايين في الخرباش و 8 ملايين في الخرباش، 8 ملايين في الوياده والمحراسه. تحب تخلي ال numéro نصورهم لك؟ اش معايا طول؟ حبيت اخويا حتى مشكل. 045 045 مرضي 06 06 وخاطر الرقم 64 49 49 87 87 81 81. قسنطينية خاوتي، قسنطينية صح. خيار الناس ربي يبارك فيك. نشوفوا تراه على بالي هذا هو وقتهم. السلام عليكم، وساموكم هنا؟ الله يربح الله يربح. باش يسميو له البريس يا اخي؟ براس. براس. ربي يجيب الخويا ان شاء الله. ان شاء الله. بالريش تا يا اخي؟ بالريش. ايه. نشوفوا خونا هذا الشاشة. السلام عليكم. وساموكم. واش تحب تخلي ال numéro باش ما يعيطولك عليهم؟ طوب. ما عندي 8 ونص. هذه وشي؟ هذه وش سموها؟ كبرى تركية. هذه عطاو 8 ونص ولا المحراث هذا؟ المحراث معطيه 12. المحراث عطاو لك 12. الحشاشات هذو في زوز؟ هذو عطاو 14 ونص. 14 ونص. تحب تخلي numéro؟ 07 07. بيع مازال. معليش هم يعيطوا لك وتتفاهم معاهم. ايه هارو 07 73 73 35 35 10 50 10 50. ربي يبارك فيك وربي يجيب الصوت. اللهم امين. كيما تشوفوا. السلام عليكم. وساموكم انا؟ وساموكم؟ هذا عطاونا فيه 6 6. وهذا لمن؟ هذا عطاونا فيه 10 10. تحب تخلي ال numéro باش ما يعيطولك عليه؟ ها هو مدير. ما السلام عليكم. توكش ما يحب يخلي ال numéro كش ما يعيطولكم عليهم كش ما يجيب ربي. هي قدا؟ 07 07 94 94 67 51 51 75. ربي يبارك فيك وربي يجيب الصوت ان شاء الله. يا اخي الاحمر هذاك 6 وهذا قدا 10 10. تعيش ربي يبارك فيك. شوفوا في les citernes. السلام عليكم. واش سموكم في السيتيرنات هذو؟ السلام عليكم. واش سموكم هنا؟ ما سموش. والمحراث؟ والله عطاو 12 ونص. 12 ونص. تحب تخلي ال numéro باش ما يعيطولكم عليه؟ تحب تخلي ال numéro باش ما يعيطولكم عليه؟ من هيك صور الحاج صور الحاج. تاع من تاع الحاج؟ تاع السيد هذاك بعدا. هيا خلي تعيش بارك الله فيك. تشوفوا يعني matériel. السلام عليكم. سيتيرنات هذو؟ سيتيرنات هذو تاع من؟ شوف مدير. ما كانش مولاهم سيتيرنات هذو؟ ما كانش. تعيش اصاحبي. وهذه واش سموها؟ كانش مولاهم. تعيش بارك الله فيك. هاك تشوفوا. وسامكم في البراسة؟ باب الله. تحب تخلي ال numéro كش ما يعيطولك عليها؟ ربي يبارك فيك. تعيش. صوناز هذيك يوم دخلت فرد وحده هذيك classe الله اعلم. السلام عليكم. واشكم اخويا؟ كش ما ساموكم في المبروكه؟ 250. واش هي هذه classe ولا simple؟ simple تاع الجزائر. ايه. كش تحب تخلي ال numéro كش معايا طولك عليها؟ مركي 07 72 84 84 44 78 78. ربي يبارك فيك. صبرها يا اخي ندور عليها باش. voilà هذه هي ال maçonneuse الوحيدة اللي دخلت اليوم، ولكن من هيك ديما كاين في السوق من هيك الاخر parc يخليو فيه الناس، يعني نجموا يجيو في اي وقت يشوفوا. هذوك بعد راهم للبيع normalement. تعيشة ربي يبارك فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. ان شاء الله، امين ان شاء الله. كما تشوفوا اليوم درنا لكم شوية السوق. ها؟ عشان انت يوتيوبر. ربي يبارك فيك. ها كيما تشوفوا هذاك من هيك parc، كما قلنا احنا في سوق بير وناس ام بواقي يعني بيضاء. شوفوا لكم البانه. واش سموها البانه هذه؟ تعيشها. عطاوه 50. عطاوه 50. هذا عطاوه 50. راح نزيدو نشوفو هذا. دقيقة برك. هيا روح. السلام عليكم. واشكم؟ واش عندك تبيع؟ خرباش وتراكتور؟ واش سموك في الخرباشة؟ 8. طاوك 8. والمحراثة واش سموك فيه؟ طاوك 9. الكاميو حتى هو البيع. يا معليش. والصوناليكا واش سموك فيها؟ هذه تاع الإذاعة يا أخي. في اليوتيوب. ها هو كاين عيسى بوبويات. دي 60 هذا. واش سموك فيه؟ 117 ونص. 117 ونص. تخلي ال numéro؟ عطيني ال numéro. كش ما يطول كريم؟ هذا ال numéro تاعك. صبرنا التاجر. لا انتم ادانا التجار. الله يبارك. 0664. ال numéro تاعك ده 664 زيد. 08 0 8 88 88 53. ربي يبارك فيك وربي يجيب الصوت. الروموركا. والروموركا واش سموك فيها؟ 18. او نفس الرقم.